لكن إذا كان الضمير صاحيا وهو يصحو بماذا؟ بالإيمان اليقين، بخشية الله الحقيقية، بتقوى الله الحقيقية، كما يقال أن يكون الله في قلبك ليس على لسانك. تعرف ما معنى مكلف؟ أنك مكلف كما هو محمد مكلف عليه الصلاة والسلام. محمد كان مكلفا، مكلف بكل ما كلفت به، لم يستثنه الله. ما معنى هذا؟ معنى هذا ضعها في رأس العالم، أخرج منها سالم، وعبد مأمور، كل ثقافة باطلة. هذه ثقافة فاسدة علمائية وسلطانية فاسدة، أفسدت هذه الأمة المحمدية، جعلتها تستقيل من أداء دورها، جعلت ضميرها تنخره الخرافات والزيوف أيها الإخوة والأفائك. للأسف الشديد نحن لا نتعاطى على أننا مكلفون. الذي يقول عبد مأمور هو يقول أنا لست مكلفا. الذي سيحاسب الذي أصدر إلي الأمر. أنت تكذب الله، أنت مكلف يا رجل مسكين أنت. لا، قال لك عبد مأمور يعني إيه؟ مش مكلف يا حرام. موضوع أنه القلم، قلم التكليف أيها الإخوة على إيه؟ على عاتق من أمره. كلام باطل. النبي ماذا علم في حديثه المشهور؟ والعجيب أن هذه التناقضات والمفارقات تتساكن في أدمغتنا وتتجارى على ألسنتنا بكل وداعة وتعايش، لا نشعر أنها مفارقات، أنها تناقضات، عادي، لأننا فقدنا الحس النقدي أو الحس الانتقادي. لا حس انتقادية لدينا أيها الإخوة، بمعنى أن عقلنا معطل والضمير معطل، وهذه كارثة مزدوجة. أتعجب أحيانا، أنا أكاد أجن أحيانا من رجل يحلف لك الأيمان المعظمة والله يعلم أنه كاذب، وهو يعلم أنه كاذب، وعما قليل نحن نعلم أنه كاذب. شيء غريب. لماذا؟ كيف يجترئ هذا المؤمن على ذلك الذي يدعي أنه مؤمن؟ لأن الله على لسانه. سهل، يمكن إيه؟ أن يلفظ بسم الله مخصوما به، ليس في قلبه. لو كان الله في قلبه لا يستطيع يا أخي. لو فصل رأسه عن جسده لا يستطيع. هذه مصيبتنا أيها الإخوة، لأننا نحن إلى الآن نعيش كطور طفولية، أمة وأجيال وآحاد وأفراد، نعيش الطفولية، لا نشعر بأننا مكلفون حقا. لذلك لسنا جادين. من المكتشفات التي أشعر أنني اكتشفتها هكذا، وفي السنة الأخيرة فقط شعرت أننا كأمة كقادة إلا ما رحم ربي وقليل ما هم، لسنا جادين في شيء، لسنا جادين. لذلك حتى خطابنا مفرغ، دغمائي، جماهيري، شعبوي، بسيط، ساذج. طب أنا أفهم أن العامي والفلاح الغلبان والعامل ما عندوش وقت، لا يقرأ لا يتعلم لا يتثقف لا يفكك لا يتعمق. طب وأنت العالم وأنت الداعية وأنت الأستاذ الجامعي وأنت حامل الشهادات وترتزق بهذا، لماذا لا تقرأ؟ لماذا لا تتعلم؟ لماذا لا تتعمق؟ لماذا لا تجدد نفسك؟ لأنه ليس جادا بكل بساطة. لسنا جادين، ندعي الكلام، ندعي الفهم، ندعي الإخلاص، ندعي أننا نريد أن نعمل. ادعاءات، كلها ادعاءات إلا ما رحم ربي. النبي يعلم استفت قلبك، وإن أفتاك المفتون، وإن أفتاك الناس في رواية وأفتوك. عجيب. والعلماء يعلمون حط في رأس العالم وأخرج منها سالم. وصدق مين أنا؟ وصدق هؤلاء المهرطقين، هؤلاء الفاسدين المفسدين. فاسدون ومفسدون، هذه أفكار لا تصدر إلا من فاسد، ويريد أن يفسد وعي الناس وضمائرهم. أيها الإخوة، حطها في رأسنا. ليه؟ لأنه ضميرك أكبر من ضميري. ضميرك بحجم جيل، ضميرك بحجم أنت لا ضمير لديك. واضح أنك عالم تحت الطلب. تبيع نفسك لمن يدفع أكثر، تعرض نفسك وتبيعها بيع السابري. موستر نظريات وأفكار وفتاوى يعرضها كموستر، بيع السابري. هذا ما عندي، فلكم أن تحدثوا بما هو إيه؟ بما هو أبعد، بما هو أعمق. لماذا أتخلى عن ضميري؟ لماذا أستعير ضميرك؟ أنا لا أستعير لا عقلك لا ضميرك، والمفروض ولا لسانك. النبي علمني ليكن لي قلبي، لا بد أن أصدر عن قلبي أنا. إذن هؤلاء ليسوا بشرا أيها الإخوة، ليسوا أفرادا، ليسوا أبناء آدم المكلف المستخلف في هذا الكون. يستحيل أن الله يستخلف أمثال هؤلاء.
هؤلاء كعوا ونكصوا وتراجعوا عن شرف الخلافة في الأرض. هؤلاء مستخلفون عند أسيادهم ليس عند رب العالمين. انتبهوا. والمفروض أن تكون مستخلفا عند ربك، ولا طاعة لمخلوق في معصية الخالق ولو اجتمع من بأقطارها. واحد يقول لي ايش عرفني؟ ما علمك سيدك صلى الله على سيدنا وأصحابه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. استفت قلبك، من كان له من قلبه واعظ كان عليه من الله حافظ. لو كنت صادقا، لو رعيت إيمانك في قلبك لأعطاك الله نورا تمشي به في الناس وتفرق به بين الحق والباطل، لكنك لم تفعل لأنك لست جادا مثلهم على شاكلتهم. يا ويلنا وحسرة، فعلا وحسرة أيها الإخوة. إذن هذا ما علمنا إياه النبي عليه الصلاة والسلام، هكذا في الحديث الذي ذكرته أكثر من مرة، ولا بد أن نبدأ به ونعيد أيها الإخوة، لأن العامة أيضا لم تتأنس سماع هذا الحديث بألفاظه ولا تعرف معناه. العلماء لم يفعلوها. لماذا؟ هذا الحديث لا يهمهم كثيرا. وأهل النار 5: الضعيف الذي لا زبر له، الضعيف الذي لا زبر له، الذين هم فيكم تبع، لا يبتغون مالا ولا أهلا ولا ولدا. يعني إيه؟ يعني الجنود هذه، جنود الأيديولوجيا، جنود السلطان، جنود الأحزاب، جنود التشكيلات، الطوائف إلى آخر. جنود اقتل يقتل، اذبح يذبح. النبي قال هذا أول واحد من أهل جهنم، عكس ما يعلم الفقه العلمائي إلا ما رحم ربي والفقه السلطاني، عكسه تماما. هذول علمونا أنه كما قلت لكم أنتم عبيد مأمورون ضعفاء أنتم. لا لا لا، القرآن يقول يحملون أوزارهم ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم. ومصيبتاه، معناها الذي يضل عن جهل في النار، في النار الله يقول. طب والذي أضلني أين عدل الله؟ لا، عذابه مضاعف. انتبهوا، هذا له عذاب الضعف، عذاب لأنه ضال وعذاب لأنه مضل، لأنه ضل في نفسه وأضل غيره. هتقول لي ما يهمنيش في 60 داهية، وفعلا في 60 داهية، في 60 مليون داهية. هذا شيطان، هذا في جثمان إنس ضال ومضل يخرب بيته، يعمل عند إبليس. هذا مستخلف وكيل عن إبليس، مش لرب العالمين لا إله إلا هو. صحيح، ففي 60 مليون داهية. لكن ما ذنبي أنا؟ ما في لعب هنا، ما في فقه سلطاني هنا، ما في فقه تزييف وعي، ما في فقه قطيعي ينتج قطيع. القرآن لا ينتج قطيعا، القرآن ينتج بشرا مسؤولين، أفرادا أحرارا، أمما، كل منهم أمة واحدة. إن إبراهيم كان أمة، معاذ بن جبل النبي يقول أمة وحده، أمة، أبو ذر أمة وحده، هكذا القرآن. هذا الإسلام. إذا أردنا الإسلام، إذا أردنا محمدا، والآن نحتفل بذكراه صلى الله على محمد وآل محمد إلى أبد الآبدين. أيها الإخوة، هذا هو الدين الحق. أنت بعت نفسك له، انتهى. الآن جاء الحساب يوم القيامة. أول من يتبرأ منك هو هذا الشيطان. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا هؤلاء قليلو الحيلة مزيفو الوعي، ضحايا الجهل والكذب. انتبهوا، ضحايا الكذب على أنفسهم. واحد يقول لي إيش ذنبهم؟ لا، كذبوا على أنفسهم. النبي حين قال لك استفت قلبك يعلم أنك حاشا لله، حاشا لله، حاشا لله أن يجعل هدايتك فقط في صحائف وأوراق، أوراق الفقه وأوراق التشريع وأوراق إيه؟ الأيديولوجيا. لا، في هنا مصحف في القلب موجود هداية من الله لكل إنسان. اجلس بصدق وحاشا لله. وهذا معنى يهدينا الصراط المستقيم. كل يوم كم مرة؟ شوف، 17 ركعة مفروضة، اهدنا الصراط، اهدنا الصراط، فعلا اهدنا الصراط المستقيم فلا نضل ولا تغضب. اهدنا الصراط المستقيم فلا نضل ولا تغضب يا رب العالمين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم. لو دعوت بحق وصدق تهدى، والله الذي لا إله إلا هو، والله الذي لا إله إلا هو. لو استفتيت قلبك بحق وصدق أقسم بعزة جلال الله لتعرفن الحق، ولو خالفك كل الناس قلبك سيقول لك ما رأيك. انتبهوا، هذا ما يعلمه محمد والقرآن أيضا. حاشا لله، الله أعدل العادلين، لا إله إلا هو، لا يضل أحدنا. ومستحيل أن يقول
سيدخل الذي ضل وأضل ولم يجعل للذي أضل، وقد كان أميا وجاهلا ومسكينا لا زبر له، لا يستطيع حتى أن يدفع عن نفسه، ولم يجعل له خطة هداية. موجودة الخطة هذه. يقول المصحف لا أقرأه أمي، فالقلب موجود أيضا. ما رأيك؟ هنا موجود القلب، القلب الصادق. يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا